اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم هنا راني جبت لكم طريقة تحضير التفاح، بما أنه راه بكثرة يتباع في الأسواق. هنا هذه الطريقة رانا نوجدوا فيها لشهر رمضان الكريم. هنايا نعملوه، هذا راني نوجد فيه للطاجين الحلو لشهر رمضان. شوفوا لهنايا بعد ما نقيته راني درت زوج كيسان ماء مع زوج كيسان سكر، خليته شوية يغلي، درت له رونديله تاع قارص وعود قرفه وخليته يغلي فيه مده حوالي 8 دقائق. شوفوا لهنا البنات بعد ما تحصلنا على التفاح هذا طاب. هنا شوفوا رانا تحصلنا على هذا ال sirop تاعو اللي طاب.